بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد. اسمحوا لي كده ندردش مع بعض شوية في موضوع مهم جدا، موضوع الحملة الخاصة بالتخفيف من أعباء الزواج، تحديدا الحملة الخاصة بتخفيف من المهور. الواقع احنا بنواجه مشكلة المغالاة في المهور، مشكلة فوق المشاكل الجديدة اللي جدت علينا. يعني حاليا بتواجهنا مشكلة الأسعار، ارتفاع الأسعار. يعني النهارده جرام الذهب تخطى ال 1400. لما يكون عندنا المشكلة الجديدة دي، فكرة إن الجرام الذهب يتخطى ال 1400، وعندنا كمان مشكلة قديمة ممثلة في المغالاة في المهور، فالاتنين دول لو اتحدوا مع بعضيهم هيشكلوا كارثة بلا مبالغة. يعني فكرة الجرام تخطى ال 1400 مع كمان في مغالاة في المهور، لو استمر الوضع على هذا الوضع صدقا هتحصل كوارث، والكوارث اللي احنا فيها الممثلة في تأخر الزواج وكده. طيب، ده يخلينا نفكر تاني نعيد طرح المبادرة الخاصة بالتخفيف من أعباء المهور. طب عشان المرة دي نطرح الحملة أو المبادرة بشكل أكثر فعالية، عشان نعمل كده لازم نفكر يا ترى نبدأ نقيم الحملات السابقة. يعني نقيم الحملة السابقة، شوف الخلفية التاريخية بتاعتها، ايه اسباب عدم نجاحها او عدم تحقيقها لاهدافها المرجوة. بعد كده نوضع اليات جديدة علشان نحقق اهداف مختلفة عن الاهداف اللي احنا ما عرفش نحققها المرة اللي عدت، او حققناها بشكل يعني اقل من المتوقع. اولا هندرس او هنتكلم في موضوع ليه الحملات اللي عدت ما حققتش الاهداف بشكل مرجو. اعتقد والله اعلم ان الاليات اللي استخدمناها ما كانتش كافيه. انا بنسى اقول الاليات اللي استخدمناها، انا ما كنتش ضمن الحمله للامانه. يعني الحملات اللي عدت ما كنتش ضمنها، بس يعني شفتها قدامي، يعني شفتها كانت ممثله في ايه الياتها. كانت الياتها كالتالي: المنشورات على شبكات التواصل، الياتها اعلانات ومنشورات كانت متعلقه في الشوارع. اعمال عظيمه جدا، جهد مشكور جدا جدا. بس عشان الحمله المره دي تبقى فيها اكثر فعاليه لازم نجدد من الاليات، لازم نبتكر في الاليات. وقبل ما نوضع الآليات نبدأ نعرف أولا المشكلة فين، إيه أسباب المشكلة عندنا بدلج تحديدا. يبقى عشان برضه بكلام برضه معنصر، ومش كلام عشوائي، عشان أنا مش محضر. والله أنا مش محضر، بدردش كده معاكم دردشة كده عادية، مش محضر. عشان يبقى كلامنا برضه متعنصر وكويس، عشان ما نتوهش من بعض. نتكلم في رقم واحد: إيه أسباب المشكلة؟ أسباب مشكلة تأخر سن الزواج، مشكلة المغالاة في المهور، إيه أسبابها؟ رقم اتنين نتكلم في الآليات الجديدة اللي هنستخدمها عشان ننجح الحملة المرة دي. تمام؟ يبقى نتكلم أسباب المشكلة، نتكلم في حل المشكلة من خلال الآليات الجديدة. أسباب المشكلة ممثلة في واحد، في العرف السيء. العرف السيء اللي هو ممثل، لا دي بنت فلان جابت كذا، دي بنت خالتها جابت كذا، دي بنت عمتها جابت كذا. لا، ده واقع احنا بنعيشه. ده السبب الأول اللي قدامنا من ضمن أسباب المشكلة. السبب الثاني النعرات العرقية. يقول لك لا أنا بنتي، أنت مش عارف أنت تاخد بنت مين؟ لا بنت فلان تجيب لها مش عارف كام جرام، 100 جرام ولا مش عارف. لا مش كده، لا بنتي ما تجيبلهاش أقل من كذا. فالمشكلتين الأساسيين فكرة النعرات العرقية، وكمان العرف والتقليد الأعمى ما بين الناس. كده خلصنا من العنصر الأول. العنصر الثاني: إيه الآليات الإبداعية اللي احنا ممكن نستخدمها علشان فعلا نحقق أهدافنا بشكل كبير المرة دي. رقم واحد، أو الآلية الأولانية، هي آلية قديمة بس يعني هنطرحها المرة دي بشكل مختلف، أو معنى صح هنستخدمها بشكل مختلف أكتر. فكرة إن هنخلي المشايخ يتكلموا في حاجة زي كده. طب المشايخ أو أئمة المساجد أو خطباء الجمعة المرة دي هتكلموا في الموضوع،
هنخاطب الأوقاف بحيث نوحد الخطبة على مستوى درجة، مثلا خطبتين 3 نتكلم في الموضوع ده بشكل مركز. طب إذا قابلتنا مشكلة الخطبة الموحدة ومش هنقدر مثلا نبعد عن الخطبة الموحدة، في الحالة دي ممكن نخلي أئمة المساجد يتكلموا في جزء من الخطبة عن الموضوع ده، برضه يبقى بالتخاطب مع الأوقاف عشان يبقى الموضوع بشكل رسمي. خطب الأوقاف يبقى في جزء من الخطبة بخصوص الموضوع المولى في المهور كده. رقم 2 في 1 أو ب في 1 اللي احنا الدروس الأسبوعية في المساجد بعد العشاء كلها تتكلم في الموضوع ده. تتكلم في الموضوع ده، الموضوع المهور ومغلب المهور وتذكير الناس بحسن السلام، أقلهن مؤنة أكثرهن بركة وكده. يبقى الآلية والإدارة رقم 1 عن طريق المشايخ سواء في خطبة الجمعة أو في الدروس الأسبوعية اللي بعد العشاء بشكل مركز. ده الآلية رقم 1. الآلية رقم 2 الشخصيات العامة اللي في البلد. تحاول كده حد احنا عاوزين ناس كده تتضامن معانا في الحملة، تبدأ بقى تكون قدوة. في ناس كتير جدا يعني محتاجة حد قبلها يعمل الخطوة دي. شخصية عامة معروفة اللي هو لا ده بنته يطلب فيها مثلا 150 جرام أكتر وكده، يجي واحد زي ده مثلا لا يقول أنا طلبت من بنتي، طلبت قصدي من العريس كذا جرام، يبقى يطلب منه حاجة قليلة خالص، بحيث يبقى قدوة لكل رجال القرية. هي هتبقى خطوة جريئة ومش هيقوم بيها غير الشجاع، حد يكون شجاع فعلا، حد كده شخصية كده شجاعة، يكون شخصية عامة. يبقى أنا طلبت لبنتي كذا بس عشان بس أشجع الناس. موضوع مش سهل بس مش مستحيل إن الشخصيات في دلجة. وفي أنا عندي يقين في ناس نيتها كده بس مش قادرة تاخد الخطوة دي، يعني مزحزحة تاخد الخطوة دي. لا خليك جريء وخد الخطوة دي وتضامن مع الحملة تضامن فعلي واقعي. ولا أنا مش هطلب من البنت غير كذا جرام، أنا مش هطلب من أنا هخلي العريس يجيب اللي يجيبه. لو أكتر من شخصية عامة تحديدا عامل كده في البلد فعلا هتبقى إيه قاطرة، الناس هتندرج بعد الخطوة دي، أو أكتر من شخصية عامة هتكرر نفس الفعل. دي الآلية رقم 2. طب الآلية رقم 3 عادة العريس والعروسة بيتعاملوا مع مين؟ بيتعاملوا إما مع محلات الذهب في جايزة نفسهم، بيتعاملوا مع محلات الذهب، وبيتعاملوا مثلا اللهم صل على محمد، بيتعاملوا حتى مع مولات الملابس، بيتعاملوا مع محلات المسحات التجميل والميك اب وكده. بيتعاملوا كمان تاني مع مين؟ مش هقول مش عاوز اكبر الموضوع، بس في خطوه تاليه هنكبر الموضوع، يعني في خطوه تاليه هنتكلم عن ناس تانيه بيتعامل معاهم العريس والعروسه. مبدئيا حاليا بيتعامل العريس والعروسه مع مين؟ مع محلات الذهب ومع مولات الملابس ومع مسحات التجميل وكده. عايزين ناس تتضامن مع الحملة من الناس دي ازاي؟ طب الأول عشان بس نكون واقعيين، محلات الدهب مرتبطين بسعر عالمي. يعني النهارده سعر مثلا جرام تخطى 1400. عشان بس ما توش مني، الآلية التالتة ممثلة في تضامن أصحاب محلات أو المحلات اللي بتتعامل مع العريس والعروسة، ضمنوا مع الحملة ازاي؟ اللي هم يخففوا من الأعباء، يقدموا أسعار مميزة، يعملوا خصومات مميزة للعرسان، سواء كان محل أو مول ملابس أو محل مسحات تجميل أو محل ده. طب محل ده بيتعامل ازاي؟ مش هيبقى موضوع صعب عشان برضه نكون واقعيين. المحل ده مرتبط بسعر عالمي، لا يحاول بقدر المستطاع يتضامن مع العريس والعروسة بقدر المستطاع. أنا عارف مرتبط بسعر عالمي بس يحاول كمان. لكن بالنسبة لمولات الملابس لا، قدامه اللي هو يطرح يعني يساهم بسعر مميز. أصحاب محلات المسحات التجميل يساهموا بأسعار مميزة. وخاصة في من ضمن المشاكل اللي بنقابلها حاليا في بنات مثلا يتيمة، بنات غير مقتدرة مطالبة اللي تجهز نفسها، فدي بتبقى إشكالية فوق الإشكالية. يا ريت يساوموا مع الناس بشكل خاص. وعشان برضو الواحد ياخد خطوة جدية ويكون فعلا مش مجرد كلام بإذن الله سبحانه وتعالى، أنا بصفتي صاحب محل مسحات تجميل عشان يبقى كلامي برضو مطابق الواقع، أنا بعلن وبلاش دلوقتي حالا مبادرة هتقدمها رعاية فارما
اللي تتضامن بشكل كامل مع الحملة من خلال تخفيض أسعارها الخاصة بتجهيز العروسة. هدي سعر مميز جدا للعرسان ده بشكل عموم، وبشكل خاص كل العرايس اللي هي غير مقتدرة أو يتيمة أو هدي أسعار خاصة جدا جدا. يعني هديها تقريبا بسعر الجملة، يعني مش هاخد تقريبا أرباح، هامش الربح هيبقى ضئيل للغاية كنوع من أنواع التضامن معهم. يبقى كده ببساطة الحملة هتستخدم 3 آليات. الليلة الأولى الدعوية بشكل برضه مش شكل عشوائي، لا شكل ممنهج من خلال خطب الجمعة ودروس الأسبوعية. رقم 2 الشخصيات العامة، محتاجين ناس تساهم معانا من الشخصيات العامة، تقول أنا مش هطلب من العريس وفعلا تكون جادة في كده. شخصيات قيادية، شخصيات جريئة. رقم 3 المحلات اللي بيتعامل معهم العرسان يساهموا ويتضامنوا مع الحملة من خلال تقديم أسعار خاصة جدا لتجهيزهم. شاكر جدا ليكم. يعني أتمنى الناس تشارك معانا في الحملة وتبدأ تطرح أدوات وآليات جديدة بعون الله سبحانه وتعالى. شاكر جدا ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.